يوم ذات الروتين، منقوم نعمل make up، منروح على الشغل، منرجع لمشاكل Tom and Jerry بهالمزرعة، ومنرجع مننام ومنقوم على نفس الشيء. بتحسينا عايشين جوات دائرة صغيرة وعم نلف وندور بقلبها. تستاهلوا. شو قلتي؟ شو بكون؟ عم بحكي مع المسلسل. اجت الشرطة وكمشتهم. بشرفك شوفي، أنا هلأ ما لازم أكون متجوزة ال Prince Harry وعايشة معه بالقصر. ورجيني لشوف. لا بظن انت اذا بتتجوزي سم الهاري وبتبطلي شوفة حال علينا يكون احسن. ان شاء الله الف صحة. شو قلتي؟ لك شو بكون انتو؟ عم بحكي مع المسلسل، اكلوا فلقة. بس يعني على الاقل انت او انا او كلنا نستاهل نعيش احلى من هاي العيشة. فكرنا المزرعة رح تعيشنا عيشة حلوة، طلعت اضرب من برا. اخ لو كنت عايشة هلا بامريكا كنت على القليلة عم نافس ميغان فوكس والكل ميت علي. يا اكذبك. انت فاتحة حديث معنا يا ما عم تحضري مسلسلك، حاج تحكي مع الممثلين. سوسو بصراحة هالمرة عم بحكي معك، مو معقول شو بتخرطي، ارحمي حالك شوي. بتعرفوا شي؟ ما الحق علي أنا. طلع أحكي مع الشباب. شو بدك؟ تطلعوا على أوروبا؟ يا ربي كيف هيك يعني بدنا نترك كل شيء بلحظة ونسافر؟ يا ربي كيف بدك يعني نترك كل شيء ونسافر؟ هلا نحن قصدنا أملاكنا وأراضينا واستثماراتنا وسياراتنا وطياراتنا حبيبي، طالعين على أوروبا لحتى نلاقي كل شيء، أصلاً هون ما عندنا شيء. مين قال لك ما عندنا شيء؟ وأهالينا والناس اللي بنحبهم ما هنن كل شيء. اسم الله عليك، اللي بيسمعك بيقول طول العمر هي ساكنة مع أهلها، ما أنت هيك هيك ساكنة بالسكن الجامعي، شو اللي تغير عليك؟ إيه وليكو أنا قديش صار لي برات أهلي وبرات بيروت؟ أكيد اشتقت لهم، بس مستحيل إني أرجع قبل ما أحقق شيء بسيط من حلمي. لحظة شوي شباب، نحن هون عندنا مشكلة. شو هي؟ إذا رحتوا لهنيك بدكم أقل شيء سنتين لحتى تتعلموا لغة وتاخذوا على الجو هنيك. أنا بالمقلة بدي 4 سنين. هلق نحن ليش لنروح وننطر يعني وما بعرف شو نتعلم؟ من هلق نحن بنبلش دورات لغة، شو رأيكم؟ نتعلم لحالنا. Nice to meet you. Nice to meet you. فرح، هاي الأغراض كلهم اللي وصيتيني عليهم. Oh good, thank you شادية. خير إن شاء الله. شو اللي عوج لسانك؟ على اليمين، على اليسار؟ ولك أنا عم أتدرب for أجنباوي English يعني. ليش؟ يعني why؟ Because لأنه نحن يعني travel to Europe. What? What? ولك travel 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 طيارة you mean? Exactly. Sorry, can I travel طيارة with you? Oh yes, why not? I can احكي English very very much. You فرح and me شادية. Okay. Okay. Thank you very much. Goodbye. Welcome, welcome. أفهم من كلامك إنه من هون لتسافرون ما راح تطبخون حتى تاكلون معلبات تقضوها، ها؟ Of course سنان, exactly, of course. Yes. هيو يرحم والديك لا تحكيني اجنباوي وتعوج لسانك، فهمني خلينا نفهم عليك. Okay okay حبيبي، شوف يعني باوروبا يعني نحن من هلا لازم نتاقلم على حياتهم، لانه هن ما عندهم وقت للطبخ والنفخ والتقطيع والكبس والذي منه، يعني اسلس الحياه بالنسبه لهم. ايوه شو؟ ايوه ايوه نعم نعم. بعدين لسه كمان لازم نغير طريقه لبسنا لانه ما بتمشي هيك باوروبا. Oh wow, لسه انت warning this اوروبا؟ شو رايك تترك الاكل الهوا اللي عم تحكيه وتحكيني عربي لافهم عليك؟ اقول ليش هناك شو يلبسون؟ مثلنا. لكن ليش بدك تغير لبسك؟ سؤال ذكي كثير سنان، برافو عليك. هنيك باوروبا شوف شوف عندهم غسيل ولبس. عندهم غسيل ولبس؟ وعندنا غسيل كوي لبس، انو اسهل؟ Yes، هالحظة فهمت عليك. كان غسيل وكوي ولبس، لا غسيل ولبس. شوف شوف. رامي. Nice to meet you. رامي، look at me شوي. Nice to meet you. How's the weather؟ يعني هيك مبين عليك لوكولو. لا oh fuck shit, why you wear my short? Okay, with this t-shirt يعني nice to meet you, but this قميص don't mix color يعني why? Okay. Why? Because Because in the Europe everybody بيلبس مثل ما بده. Okay okay man, okay, your style and هر فيه هر حر اح ما بتطلع معي هر. Okay. Okay. Nice to meet you. Let's go eating the girls. Okay. Eating the eating with eating with يا bullshit. يلا everyone say بسم الله. Oh no, no, no. I cannot eat فطاير. Why? Because I have colon. تصطفل اللي بي eat على درسه ينفع نفسه. Hi guys. Hi. Oh no. Why think I'm power? I think it is. They think that madam. ودنا عزيمة عزيمة. In Europe so بهيلين. If you want to eat you have to pay is meaning of لازم تدفع حتى تتزهرم man. What? ليش؟ No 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 no. This is in America. هون نحن سوريا سوريا. No عزيمة عزيمة. وعزيمة طيارة. أمريكا 50 50. تفضلوا. My new husband. I love you. I love you كثير. I love you 3. I love you 5. قدامي. ميمي، this is dangerous. I don't want to smoke, please. ما بيصير baby، لازم انسجام. In Europe انسجام انسجام. حشيش without wear. Okay okay. Try. مو هيك مو هيك baby. حافظ دراجي. Okay. دام جول. It's very, very, very nice. Amazing بزري. جاي على خدني في حنانك خدني. شد. Push. Pull. Push. Oh yes. Baby. Yes. I feel I'm flying. اركبي اطلعي وراي. Baby حاسة حالي ناومي كامبل. نعم. But I don't like this Naomi Campbell. I love when I كنت صغير هيك ميا خليفة. لا baby, take it easy. I'm not ميا خليفة. I take it easy. Take it سهلة أحب الله. For God's sakes. اطلعي اطلعي هذاك شو. Coupable à jamais. Coupable. Enchantée, madame. Le chant. Moi, le corps de mon dessert. Je t'aime. Je t'aime beaucoup les gens du monde. Du monde. Les enfants dans le jardin. Le jardin? Oui. This is ايش هذا الصاروخ؟ سيجارة. هذه تزهزه الراس وتعمل انسجام ما بين الأشخاص. هنا ولا هناك؟ لا لا هناك هناك هناك. ايه خذي جربي مشان تنسجمين، اسحبي لجوا وانفخي لبرا. ايوه. من خشمي ولا من؟ طلعيه من الخشم اليمين والخشم الشمال. اسحبي اسحبي. زهزهتي. صحة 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 يا قلبي، صحة صحة. يلا جربي جربي مشان ننسجم ونزهزه. انسجمتي؟ انسجمتي يا قلبي؟ ولي زاد انسجمت. بو حدا؟ بابو حدا كمان جاي يا قلبي، تعي اقول لك، تعي تعي تعي. Oh, brother سعيد. Oh, how are you? Okay, okay. Let's to me شوي. Tell my mother and my baby I travel to Europe. Travel travel عن خلاص. Yes. اي يا dog يا بنت ال dog. ليلي ميمي ميمي انا كيف؟ The meaning of being lonely? Is this the feeling I need to walk with? Tell me why I can't be there where you are. Guess what, guys? What يا smart? Do you know مثل what it did say? The time likes a sword. If you don't cut him, he will cut you. Fuck you. يعني تبلكها. What's the connect with is and this? What's the connect what is this with this? يعني شو علاقة هي بهي؟ What the connect is we are be ourselves ready. وإذا ما طلعت الفيزا شو بتساوي؟ Oh fuck shit, why? Maybe لا سمح القد ما مشي الحال. القد لا يعظم اجرك ولا اجره ساعتها. انا صار لي قاعد اسبوع عم تلغي بالانجليزي وصرت مثل البلبل وصار معي كولون عصبي لتقولوا لي ما مشي حال الفيزا؟ Thinking thinking حل thinking شباب think think think. Girls, are you sure انه رح يوصلوا الفيز؟ شو يا بعدي؟ على اساس عايشة بدبي ومدري شو، طلعتي كلمتين انجليزي على بعض ما بتعرفي تحكي. Hey فرح، don't speak Arabic, okay? We want work in Europe. ما بدنا نضل ناطرين سنتين لو سمحتي. قلبي ناقزني. My God يستر. Yeah, yes, man, yes, yes, yeah. What, what? I can't hear you. What? Coverage, yes. Yeah, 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 I can. We are waiting for your answer about our visa, حبيب. لا يستر على عرض لاختك، شو عم تحكي؟ We cannot wait any more minute, ها؟ لك هنيك الأميرة إذا حبت واحد إيه بتاخده لو كان طنبرجي. لا شكلك أنت بلشتي تلعبي. لا لا ما بصير هيك، سوسو سوسو لك ما بصير تعملوا هيك ببعض يا حبيبتي يا سوسو. وصلوا الفيز دخيلة. جايبت لك شيء معي أغلى من المصاري. شو هو؟ بدي جوزك. يا فوفو، يعني لامتى رح تضلي مخبية على امك؟ بعدين انا مو دائما بقول لك ما لها غيرها هي الام الحنون. شو عم تصور؟